السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو بلوك في بي اش بي و ماي اس كيو ال. الجزء السابق درنا الفاليداسيون ديال لي شون. قلنا ملي كيكون عندي شي شون فيد فكيافيشي لي الميساج، وقلنا بانه في هذا الجزء هذا غادي ندوزو يعني من بعد مني ما غيكون عندنا حتى شي حاجه من هذا الشيء، فغادي تكون عندنا الز التاليه اللي ما غادي يكون فيها والو. فقلنا عندي هاد الالز هذه التاليه اللي ما فيها والو، فهي اللي غادي نيكزيكوتي فيها الكويري ديالي. فغادي نيكزيكوتي لا روكيت اللي غادي تمكن انني باش ناجوتي لوتيليزاتور يعني داخل لا باز دو دوني ديالي. فغادي نقول انسيرت انتو لا طابل اللي سميتها يوزرز، كنعطي لي الشون اللي غادي ندير لهم لانسيرسيون. فعندي نيم، ايميل، باسورد وشنو اخر عندي وكرييتد. فهادو هما لي شون. كنعطي الفاليوز اللي هما لي فالور. الا ما كنتيش كتعرف ماي اس كيو ال فشوف الدورة المبتدئين في ماي اس كيو ال. فعندي وكنعطي النيم اللي هو الفاريابل نيم، وعندي الفاريابل اللي هي ايميل، وعندي الفاريابل اللي هي باسورد، وعندي الفاريابل اللي هي كرييتد. فهادو هما لي فاريابل اللي ريكوبيريناهم هادو لي شون. من بعد كنيكزيكوتي لا روكيت ديالي، كنيكزيكوتي لا روكيت ديال الاخر ديال لاجو. كنقول اف ماي اس كيو ال اي كويري، كنعطي لا روكيت اللي هي كويري. الا هي تيكزيكوتات ما ننساش الكونيكسيون باش ما يعطيناش ايرور، فديما خصك تزيد الكونيكسيون مع لا روكيت اس كيو ال. فكنقول الا تاجوتاش يعني لوتيليزاتور فكنعطي الميساج اللي غادي تافيشا. فكنعطيه نفس الشيء اللي عندي هنايا، فقط كنبدل يعني من ما كنافيشيش هادي ايرور، وانما كنافيشي كونت كريي افيك سوكسي، او لا زيد اي حاجه بغيتيها. فكنعطي الميساج، وإلا كان عندي شي ايرور عاوتاني كنعطي الميساج يافيشي لي ليرور. هنايا بلاصة هاد دينجر هادي فكنافيشي الميساج ديال سوكسي. هنا كنخليوه دينجر، كنقول مثلا ان ايرور كنعطي الايرور شنو هي. كنعطي الايرور اللي غنريكوبيريها كنظن بانني غلط في شي حاجه. هي كنزيد هنايا كنقول ايرور اللي هي ماي اس كيو ال اي. فانا كنسى هاد الفونكسيون ديال ليرور ديما كنساها. كتاخد الكونيكسيون و صافي، كتبقى الديف في التالي اللي هي الديف هادي. كنظن بان هادي هي مع هادي لا غلطت في شي حاجه. كنظن ولا بلا ما ندير هاد ان ايرور كاع نافيشيو غير ليرور مباشرة، ولا غادي نجي نبدل هادي ندير بلاصتها. انا كيدوخوني هذا باش حتى نتا دابا مع هاد الاول الا كنتي اول مرة كتخدم بهاد الطريقة هكدا فغادي تدوخ، ولكني حاول انك ما الا جينا دابا غادي نديرو هكدا ونديرو هنا شتي نديرو هنا اولا نديرو هكدا نديرو هكدا صافي. دابا هاد مزيان. فانا كنت كنعاينو غير يعطيني بالخضر حيت محدو ما عطانيش هاد ماي اس كيو ال اي ايرور بالخضر. عرفت بان كاين شي حاجه ماشي هي هاديك. نقدر نجي لهنا نزيد ان ايرور هكدا
ندير هنا لاسباس ونخلي ليرور. فقلنا دازت الامور بسلام، ما كان حتى شي ايرور دو فاليداسيون، كندوز مباشره لاجو ديال لوتيليزاتور. داز بسلام، كان افيشي الميساج اللي هو ديجا الميساج اللي هنايا كنعطيه كونت كريا افيك سوكسي. بقات شي ايرور كنعطيه الايرور، هو راه هنايا الا ما كانوش لنا لي زورو دو فاليداسيون فكان افيشي هاد الميساج هذا. فغادي نجي ناكتواليزي. فدابا قلنا انا ما عندي والو، عندي ندير شي سميه اخرى مثلا امين، حيت كنظن بيننا كاين الصمادي تما. نديرو شي سميه واحده اخرى امين gmail.com. هنايا نديرو امين 1 2 مثلا. الا درت فاليدي فما عطاني والو. الا درت هنا اكتواليزي فامين ها هو تزاد، غير هو نسيت ما كريبتيتش المود باس، فخصني نكريبتي المود باس. فهداك الشيء علاش عطا. فهنا كيف كتشوف المود باس كريبتي، هنايا نسيت ما كريبتيتوش، يعني ما باش نكريبتيه غادي نجي لهنايا، غادي نخدم بواحد الفونكسيون اللي هي ديال PHP/1. ومن بعد غادي يكون عندنا واحد البروجي من بعد اللي غادي يكون فيه يعني PHP نخدمو بلوريونتي اوبجي، ما غاديش نخدمو بهاد الطريقه هادي، غنخدمو بطريقه واحده اخرى. فانا المهم غادي ندير جوج ديال لي بروجي هذا وبروجي واحد اخر اللي غيكون فيه لوريونتي اوبجي، واللي عجبك خدم به، اللي شفتيه ساهل ومخرجك خدم به. فدابا خصني نكريبتي المود باس، ولكن ملي شفت هنايا فكنظن بان هنا فين خصني نزيد ايكو ميساج. داكشي علاش ما تافيشاش الميساج، حيت نسيت ايكو. فهنا كندير ايكو، هنا ما درتهاش. فدابا الا جينا درنا اكتواليزي، نعاودو حاليم ايميل.com حاليم، درنا فاليدي فهو كونت كريا افيك سوكسي. الا جينا لهنا ودرنا لافيشاج فهو حاليم مع الميساج ديالو مكريبتي الايميل والسميه. فقلنا بقى واحد الاشكال، هو انك ملي قلنا مني مثلا كنعمر انا هادي كنعاود ندير فاليدي فكيمشي لي الاخر. فغادي نحلو هاد الاشكال هذا بطريقه سهله وبسيطه. جينا الزاده غنجي هنايا لو شون، غنعطيه فاليو. هاد فاليو هادي غادي نعطيها فتح PHP، وغادي نتيستي. غنقول if is set الا كان عندي لا فالور set، لا فالور اللي هي بوست، الا كانت عندي شي قيمه في البوست اللي هي نيم، فغادي نعطيه يعني القيمه ديالو غادي تكون هي نيم. اولا حنا راه ديجا يعني درنا في فاريابل، الا كانت نيم فغنعطيها نيم. الا جينا درنا اكتواليزي دابا وصيفطنا فهو الصمادي بقى عندي. فبنفس الطريقه غادي تكمل لي الشون الاخرين.